انا في 25 دقيقة ما عرفتش كيفاش غادي ندير باش نوصل لكم المغرب فين غادي، ولكن قبل من ذلك كخلاصه غادي للهاويه. من بعد نقول لكم كيفاش غادي للهاويه، لان جيرارد شرودر المستشار الالماني كانوا كيسولوه، تيقول لي علاش ديما انت متشائم؟ قال لهم الشخص المتشائم شخص متفائل لكن لديه كثير من المعلومات. اذا فاش كتكون عندك beaucoup de données كتولي. اذا انا في العرض ديالي غنحاول ناخذ في ثلاثة ديال المحاور كبرى، لان الوضع السياسي والاقتصادي والاجتماعي، لان العمل الحقوقي هو في حقيقة الامر خلاصه لهذه المكونات بثلاثة. على الصعيد الدولي غادي نقول جملة واحدة تلخص النقاش او الصراع الدولي، من على الاقل بين توجهين كبيرين، بين توجه يرى ان الازمة العالمية يختصرها في trois F: une crise de fuel، food، finance، واتجاه اخر يختصرها كذلك في ثلاث حروف: une crise économique، écologique et d'équité. وكل واحد عارف راسو فين حاط راسو. فيما يتعلق بالوضع السياسي في المغرب، مع الاسف على الاقل في هذه العشريه الاخيرة نعيش انغلاقا سياسيا بمعنى الكلمه. انغلاق سياسي على المستوى المؤسسة الحاكمه، كاينش توجهات واضحة فين غادي البلاد. مرة كنهضروا على افريقيا، مرة كنهضروا على المنطقة شمال افريقيا والشرق الاوسط، مرة كنهضروا على اوروبا. كاينش توجه واضح ديال المغرب فين غادي. كان du jour au lendemain يتغير كل شيء، مع الازمة اللي دائما مطروحة والسؤال اللي على الاقل ولا كيتطرح في الاونة الاخيرة ديال من يحكم المغرب. الا ما قدرناش نجاوبوا على هذا السؤال ما يمكنش نعرفوا المغرب فين غادي. كاينش car انت ما عارف الشيفور كيدير وتعرفوا فين غيمشي. اذا سؤال مركزي اللي خصنا نجاوبوا على هذا الانغلاق. هذا الانغلاق السياسي كذلك عنده انعكاس على المستوى الممارسة السياسيه. ومن رفيقة منيب في البرلمان وتعلم الامر ان البرلمان لم يعد يناقش اي شيء. والملاحظه والخلاصة اللي قالت الرفيقه منيب ان حتى من كان يعتقد في المؤسسات اظن على انه صدم فاش دخل المؤسسة. لا يمكن لمؤسسة برلمانية كتنتج القوانين ديال 63 17 64 17 62 17 اللي باعت الاراضي ديال المغرب كامل. لا يمكن لمؤسسة برلمانية تختصر مشروع مجتمعي اللي كيهضر على الحماية الاجتماعية في قانون اطار في جوج صفحات وغادي يحكمك من هنا ما عرف شحال من عام اللي جاي. اذا هذه الازمة ديال هذه المؤسسة كذلك هي جزء من الازمة السياسية زيادة على الخطاب السياسي. فيما يتعلق بالمحور الثاني، لان الاجتماعي والحقوقي اللي نعطيه اكثر، هو الوضع الاقتصادي. كذلك يعرف انغلاقا كبيرا. اولا تراجع ب 40% على l'industrialisation، ولينا كنتراجعوا بشكل كبير، ما بقاش عندنا الصناعه، ولينا كنركزوا كثير على الخدمات والفلاحه. oui، بالنسبة للفلاحه هاد السنة الحكومة كتهضر وكتقول علينا كانت عندنا une augmentation de 20% ديال المداخيل من المنتوجات الفلاحيه، تقريبا لحقنا ل 80 مليار درهم. oui مزيان، ولكن تيجي نقول راه 80 مليار درهم سوات لينا 17 مليار mètres cubes ديال الماء. on exporte rien que de l'eau. اسبانيا مثلا مؤخرا ولات كتحد بشكل كبير جدا من الانتاج ديال الفريز ومجموعة ديال الفواكه والخضار اللي كتستهلك الماء بزاف، ولات كتكري اراضي في المغرب بالهدف ديال ان المغرب كينتج وهي كتشري. و l'exemple الواضح اللي كاين هو ما وقع في اكادير. اي واحد يمشي يشوف الفرشة ديال الماء ديال اكادير ما بين 80 حتى ل 90، وما وقع بعد 90 وما يقع الان هو نفسه الذي سيتكرر في كثير من المناطق، سواء في الغرب ولا خاصة الغرب والعرايش. الحوض ديال لوكوس اللي فيه هو دابا الفريز وذاك الفواكه الحمراء بشكل كبير، ويشوف شحال la nappe phréatique كتهبط كل مره. اذا هذا le secteur ديال الفلاحة اللي غادي نبنيو عليه n'est pas stratégique. هذا من جهه. من جهة اخرى، هذا التخلي على الصناعة ومشينا في الفلاحة بشكل كبير عطى une intégration ولا اندماج الاقتصاد المغربي في الاقتصاد العالمي بنسبة 81%. الخبراء الاقتصاديين تيقول لك فاش كتفوت 45% ما كتبقاش عندك السياده، فما بالك بدولة مندمجه في الاقتصاد العالمي ب 81%؟ بمعنى لو وقع عليك تسدوا عليك غدا الاسواق ما عندكش غادي دير بالفريز اللي غادي تنتج ولا ماطيشه اللي غادي تنتج ولا هذا علاش ولا المواد كاملة اللي كتنتج على l'intégration ديالك في الاقتصاد العالمي، وما كتبقاش تتحكم انت في داك الشيء اللي كتنتج. هذا من جهه. من جهة اخرى، دائما في الجانب الاقتصادي، باش كتبان لك الحكومة زي لكم انا غادي للهويه، كيفاش الحكومة ديال المغرب هذه واحد 4 شهور وقعت على واحد الاتفاقية مع l'OCDE، ما نظنش واش دازت في البرلمان ولا هذا، اتفاقية كتحرم المغرب من الكثير من الامتيازات الضريبيه. هذه الاتفاقية اللي توقعت مع l'OCDE عندها deux piliers او جوج ديال الرافعات. الرافعه الاولى هي فيما يتعلق بالامتيازات الضريبيه. مثلا في ال programme ديال l'accélération industrielle اللي دار المغرب، كيعطي مجموعة ديال الامتيازات الضريبيه. مثلا تقول لك اجي استثمر عندي، غنعطيك 10% ديال الضريبة هي اللي غادي تخلص. الان l'OCDE شنو دارت؟ فرضات حد ادنى ديال الضريبة اللي هو 15%، ولكن هاد 15% مثلا فاش كيجي المغرب عند الشركة ديال رونو يقول لها اجي استثمري عندي، غتخلصي 10%، فرنسا غتاخذ 5%. بمعنى كاع دوك les incitations fiscales ما يبقاوش. وكتجي الحكومة المغربية وتوقع على هذه الاتفاقيه. و le pilier الثاني، ça concerne les GAFA، يعني الفيسبوك وجوجل، كاع هاد الرقمي، ان المغرب ما من حقوش يفرض عليهم الضريبه. الدول المنشا والدول اللي عندهم فيها les sièges هي فين غيخلصوا الضريبه. ça veut dire فيسبوك وهادشي، كاع الفلوس اللي كاينه هنا، المغرب ما ياخذ حتى ريال في الضريبه، غتاخذهم ايرلندا. كيفاش حكومة كتجي وكتصادق على هذه الاتفاقيه؟ اشنو غادي تربح موراها؟ اللي هي عندك كنهضروا على ان المواد الضريبية هي اللي من بعد غادي نجي للدولة الاجتماعية وكيفاش الاثار ديال هادشي. ثانيا، كنهضروا على مؤسسات تشريعيه، كيفاش كيتم الاتفاق والمصادقه على هذه الاتفاقية دون ان يكون هناك نقاشا سياسيا وبرلمانيا، باش على الاقل الناس تعرف شنو كاين. كدوز اتفاقية هكا، وقع عليها المغرب في المنطقه، المغرب وتونس ومصر وقعوا، بالمقابل ديال مجموعة ديال الدعم اللي يمكن اللي غادي تعطى. من ضمنها كانت l'appui اللي كان ديال هادشي ديال ان ال GAFI خرجونا من la zone grise، وخرجونا فقط باش نتسلفوا، c'est tout. ما خرجوناش على شي حاجه. يلا خرجنا يومين، تسلفنا 87 مليون و 680 مليون ورجعنا. ربما اللي تبع واحد التقرير كنا درناه في la Covid في الجمعية والجانب ديال ال finance، ان في شهر ماي بوحدو ديال 2020 خدينا سبعة ديال les crédits في شهر. اذا هاد ال pilier ديال هذه الاتفاقية اللي توقعات، ما المهم من بعد وغادي نعرفوا فين غاديين. اذا هذا الانغلاق الاقتصادي كيبين على ان حتى النسبة ديال النمو، انه عيب ان دولة بحال المغرب بالامكانيات اللي عندها كنديروا 0.8 ديال النسبة ديال النمو، مع العلم ان ال pas mort ديال المغرب هو 2.4. اذا فاش كدير 0.8، شوف شحال خصك ديال الامكانيات اللي ما عندك حتى حاجة وحده الا انك تسلف باش تقدر تملا هذا الفراغ اللي كاين. اذا هذه الوضعية ككل، قبل ما ندوز للجانب الاجتماعي، عطاتنا وضعية ديال الفقر بامتياز في المغرب. يعني الجائحة ديال كوفيد عطاتنا جوج ديال المؤشرات كبار، هي ان نسبه الفقر ضربت في 7 على ما كان قبل، نسبه الهشاشه ضربت في 2. نفرقوا ما بين الفقر والهشاشه، c'est l'occasion باش نشرحوا شويه، لان دائما كان كيهضروا لنا بزاف على هاد la pauvreté وهذا. فبالنسبه للاقتصاديين او بالنسبة للحكومه، فاش كتهضر على الفقر، كتهضر على الهشاشه. فاش كتهضر على الفقر، هي الناس اللي كيعيشوا بقل من دولار و90، ولكن والهشاشه هي 2 دولار و80. ولكن ما كيكملوش لنا الجملة باش يقولوا لنا على ان الفقر بدولار 90 راه ماشي هو الدولار convertible، لان في الاقتصاد عندنا trois types de dollars. كاين الدولار ال convertible، هو اللي كنصرفو دابا، كيدير 89 ولا 10 10. وكاين الدولار stable، هو باش كنتسلفو، كتاخذ un prêt كيدير لك، كيحسبوا 1 دولار وكيبقى 10 سنين، راه ديما عنده واحد la valeur اللي كتقاس. ولكن هناك الدولار ديال الفقراء اللي النسبة ديالو هو الثلث ديال الدولار convertible. بمعنى فاش يقول لك الفقير هو اللي كيعيش بدولار و80، راه ماشي هو اللي كيعيش ب 14 درهم، راه هو اللي كيعيش ب 3 دراهم ونص، هو اللي كيعيش ب 6 دراهم و80. فيمكن كل واحد يتخيل اشنو كيعني واحد تيعيش ب 6 دراهم و80 في النهار. اش غتشري لك 6 دراهم و80 في النهار؟ وهذا كيعني 2 المليون ديال المغاربه. هاد les vulnérables اللي كنزيدوهم شوية كنلحقوهم 9 دراهم، 10 دراهم. هذاك الشيء علاش شي وزيره شي مرة فاش كتهضر كتقول 20 درهم وهذا ما عندوش. اذا راه بهذا الحساب اللي كتحسب، ماشي الحساب ديالنا حنا. اذا كيفاش غادي نهضر على مواطن يعيش بكرامة ديالو ودخله اليومي هو 6 دراهم و80؟ بهاد l'inflation اللي كاينه وهاد، اذا هاد الازمة الاقتصادية والازمة السياسيه، مع الاسف الدولة الجواب ديالها الوحيد اللي كتلقى هو القمع. وهنا اختلف مع الكثير من الرفيقات والرفاق الذين يتحدثون عن الردة الحقوقيه، ففي تقديري ليست هناك ردة حقوقية، لأنها لم تكن هناك أصلا حقوق الإنسان باش توقع الردة. يمكن نهضر على الردة فاش نهضر على فرنسا، ما وقع في les gilets jaunes ردة حقوقية، لأن كانت مجموعة ديال المكتسبات وتم التراجع عليها. حنا عمر ما كانت هناك مكتسبات. ظاهرة الاعتقال السياسي في التقارير ديال الجمعية منين بدينا كنديروه في 94، دائما العدد ديال المعتقلين السياسيين مرتفع. فاش كناخذوا فقط سنة 2017، دائما كناخذها كمرجع، وصل العدد ديال المعتقلين والمتابعين السياسيين ل 1700. الحالة ديال التعذيب، 680 حاله ديال التعذيب كانت عندنا في التقرير ديال الجمعيه. اذا فين هي هذه الردة الحقوقيه؟ زعما في 2017 كنا مزيان. الان فاش كنديروا تقييم لهيئة الانصاف والمصالحة من بعد 17 سنه، تلقاو على ان مع الاسف المسؤولين على هذه البلاد، حتى دوك الخلاصات وكاع الملاحظات اللي كاين، واعتبرنا انه حد ادنى، قلنا un SMIC de vie ديال الكرامة ديال الانسان وتصحيح البلاد، ما طبقاتش، بعيدين عليها من بعد 17 سنه. باقي كنشوفوا التعذيب وباقي كنشوفوا الحالة ديال الاختفاء القسري، اللي حنا في التقارير ديالنا ديال الجمعية كنهضروا على 74 حاله، في حين ان ال CNDH كيهضر على ستة الحالات، وكيهضر على حالات بشكل كاريكاتوريه. ما كاينش الوقت وما نوقف عندها وتشوفوا الدولة كيفاش كتعامل مع الاوضاع. de même بالنسبة لحرية الصحافه، دائما كانت هناك متابعه للصحفيين. عمر التقارير ديال الجمعية شي سنة ما جينا وقلنا واه هذا العام ما كانش متابعه ديال الصحفيين، ما كانش متابعه ديال، على الاقل دابا في ال numérique، ديال المدونين. التقرير السنوي اللي يمكن يخرج قريبا ديال الجمعية على السنة اللي مضت، على الاقل المتابعات، بلا ما نحسبوا دوك اللي باقيين معتقلين، مجموعة ديال بلعير والصحراويين، ففقط في هاد 22 كانت المتابعة ديال 65 مدون وصحفي، بمعنى ولات like ولا partage d'un statut يعني الاعتقال. التدوينه كتعني 3 سنوات ديال السجن ديال سعيدة العلمي، ومتابعة اخرى يلاه داروها ليها، كانت عندها ول البارح وتاجلت الجلسه. فكيفاش غنتصوروا حقوق الانسان اللي un statut فيه كيعطيك 3 سنين ديال الحبس؟ ربما الوضع، انا بعض المرات تنقولها ويختلف معي بعض الرفاق، تنقول على ان ما نعيشه او ما عشنا في سنة 2017 وهذا اسوا حتى من سنوات الرصاص، لان عدد المعتقلين السياسيين الى خدينا في 86 87 كنا في 389 400 ديال المعتقلين السياسيين اللي كانوا ديك الساعه، كنا كنهضروا على 1700. هذا من جهه. من جهة اخرى، الاعتقالات الحركة الماركسيه كانت واضحه، كان صراعا من اجل السلطه، من اجل اسقاط النظام، وكانت 20 عام و30 عام ديال الحبس. المعتقلين ديال الريف خرجوا من اجل المدرسه، من اجل السبيطار، من اجل الخدمه، وخداو 20 عام ديال الحبس. فما هو اسوء؟ ان تحاكم ب 20 سنة وانت تطمح للسلطه، او تحاكم ب 20 سنة وانت تبحث فقط على مدرسه وتبحث فقط على un service؟ ماشي حتى سبيطار، تيقربوا هذاك السبيطار محمد الخامس تولي فيه l'oncologie. اذا الوضعية الحقوقية سيئه جدا. نمشي للجانب الاجتماعي، ولكن قبل ما نمشي للجانب الاجتماعي، لان قبيلة قلت لكم غادي للهويه، une information. ربما الكثير الان كيهضر على ان les revenus ديال الفوسفات زادت هذا العام. كنظن المداخل ديال الفوسفات هذا العام، ال chiffre d'affaires لحق 80 مليار درهم، donc c'est quelque chose de bien. ولكن المشكل اللي كاين ان هذا ال chiffre d'affaires كيجي الميزانية ديال 2023، تلقاو المساهمة ديال l'OCP يلا 10 المليار ديال الدرهم، في حين ان فاش كنديروا les calculs تلقاو على الاقل خصو يساهم ما بين 20 و 25 مليار درهم. وتيقولوا لنا على ان ال quantité ديال الفوسفات تباعت، ولكن ما تيقولوش لنا علاش ارتفع هذا المدخول. لسببين: السبب الاول ان الهند، وهنا فاش نهضروا على la souveraineté ديال الدول، الهند ولات كترفض انها تصدر الفوسفات. علاش؟ معتبره احتياطي ديالها، ان خصها تحافظ عليه، وعارفه على ان الثورة الخضراء جاية وان غادي تحتاجو بزاف، donc ولات كتقلل بزاف، ومجموعة ديال الاسواق خرجت منها الهند ودخلنا حنا. المشكل اللي جاي من هنا العامين ان الفوسفات اللي كتشري اوروبا غادي يهبط، اللي كتشري من المغرب غادي يهبط تقريبا بواحد 40 45%. علاش؟ لان كانت résolution ديال اوروبا انها ما غتستورد من المغرب الا الفوسفات اللي le taux de cadmium، l'élément chimique، فيه قل من 20%. وهو اللي كتشري ميريكان. هما حاولوا يتالينيو مع امريكان، لان الفوسفات اللي كاين في الميريكان ماشي هو اللي كان تيتباع روسيا واوروبا. اللي كتشري ميريكان من شحال هذه فرضه 20%، moins de 20% ديال الكادميوم. دابا اوروبا تالينيات، donc خصنا نقلبوا كيفاش غادي نجيبوا الفلوس فاش اوروبا غتسد. عطات المغرب 3 ans، 3 سنوات من اجل الاشتغال على هذه المساله، ومن بعد غادي توقف. اذا مجموعة ديال المداخيل، قبيلة فاش قلت غادي للهاويه، لان اولا هادشي ديال الضرائب ديال ال GAFA مشات، وهادشي ديال l'OCDE ديال les incitations fiscales للمستثمرين اللي غادي تقل، وكذلك هاد المداخيل ديال الفوسفات. وسط هادشي كامل كتجي مثلا الحكومة وكتهضر على الحماية الاجتماعية والدولة الاجتماعيه. هنا نعطيو مثلا، تيهضروا لنا على الحماية الاجتماعية او الدولة الاجتماعية بشكل المدارس الكبرى اللي كاينه، باش نعرفوا راسنا حنا فين، باش من بعد نعرفوا فين غاديين. المدارس الكبرى اللي كاينه المرتبطة لا بالتغطيه الصحية ولا بالحمايه الاجتماعيه، كاينين ثلاثة المدارس كبرى وكاينين اللي وسط منهم. كاين le modèle bismarckien اللي دارت المانيا 1880 مع بيسمارك، اللي كيتبنى على المساهمه، انك كتساهم وكتستافد من الخدمات، ما ساهمتيش كتدخل المساعدة قليلا. وكاين le régime beveridgien 1942 اللي كانوا داروا بيفيرج، اللي هو التمويل ديال الحماية الاجتماعية والتغطيه الصحية كله من الضرائب. مثلا نعطي مثال باش تبان الفرق، مساهمة الدولة الضرائب في المنظومة مثلا الصحيه، ال NHS ديال بريطانيا، لحق 85%، كل شيء من الضرائب تقريبا، زائد كاين الكنيسة عندها une partie، والمساهمة ديال الافراد ضعيفة جدا. وهنا اللي باغي يفهم هذا ال système يشوف واحد الفيلم ديال Sicko ديال مايكل مور، كيوضح هذه النقطة بشكل كبيره. و l'image marquante اللي فيها، اللي على الاقل هذا، هي بقى تيدور وكيوقف قدام la caisse، كيلقى واحد البلاصة فيها une caisse. سول هذاك مول la caisse، قال لي: وانتم عندكم كل شيء gratuit، اش كدير la caisse؟ قال لي: كنخلصوا اللي جا في الطاكسي، كنرومبورسي ليه فلوس الطاكسي. هذه هي الحماية الاجتماعيه. وكاين المنظومة الثالثة الليبرالية الامريكيه، اللي كتعتمد فقط ان كل واحد يدير l'assurance راسو، وان الدولة تتدخل فقط في الازمات الكبرى او لدى بعض الفئات الهشه. وربما الجميع تبع النقاش اللي كان على الاوباما كير والمحاوله ديال تغيير المنظومة وكيفاش تبلوكات بشكل كبير.